كازا فيردي فارغة. وين راهم فيردي اليوم؟ sûrement راحو يشوفو مولوديا. ايه مولوديا dernier ب 11 points، خسارة مور خسارة. مازال ما فهموش بلي مولوديا بكري ماشي دركا. دركا les joueurs ولي حاكمينها ما يحبوهاش. mais خلاوها لنا جدودنا أمانة، لازم نحافظوا عليها ونصونوها. les joueurs هادو يروحوا ويولوا ونقعدوا غير حنايا. راسي وجعني ما لقيتش الحل. عرفتو لازم نلحق بصحابي، لازم نروح نشوف مولوديا، لازم نروح للستاد. ال fumigène وال cache-nez ديالي ونوجد روحي للستاد. عندهم الحق فردي اليوم، الاولى والاخرى مولوديا ما نسمحوش فيها. راهي 5 قريب يغلقوا الباب، لازم ندخل للستاد نسيبورتي باش يتماركا ال but، ماشي سيبورتي كي يتماركا ال but. نغني 90 دقيقة ونغني واقف ونتبع les ultras و les supporteurs. لازم اليد في اليد، ياك حنا خاوة خاوة. وديروا bien في بالكم بلي رانا visés. لازم la volonté، لازم la grinta، لازم la rage. La rage، لازم la pression على l'équipe adverse ماشي على l'équipe ديالنا. لازم كاع les supporteurs يجو، كبير صغير شيخ، غير حنا اللي نرفدو مولوديا. لازم نوقفو معاها، jamais نسمح في الغالي، تبقى toujours في بالي. لازم نموتو حنا ويطلع الاعلام.